السلام عليكم. الا كنتي باغي تسافر للخارج بعقد عمل قانوني، واغلب الناس كيهضروا على هاد ال contrat 2027 ولكن ما فهمش التغييرات الجديدة القانونية، في هذا الفيديو موجه ليك بالذات. في هاد 8 دقائق غادي نكشف ليك السر كامل ل contrat 2027 وشنو هي الاقتطاعات المطلوبة وكيفاش تحمي راسك من النصابه اللي كيبتزوا الناس بالالافات الاوروات، وهنا وشنو هي الخطوات الحقيقية والسر اللي تيخليك تواصل مع صاحب العمل، يعني ال patron، مباشرة بلا وسيط. كمل الفيديو حتى الاخر لان المعلومات ديال 5 دقائق غادي تبدل ليك النظرة ديالك كليا. شنو كيقصدوا بال contrat؟ اول حاجة خصك تفهمها، الحكومات الاوروبية خصوصا ايطاليا واسبانيا ولات كتعمل بمخططات ثلاثية للعمالات الاجنبيه. مثلا في ايطاليا برنامج decreto flussi حدد حصص رسمية ومقاعد سنوية لكل عام وحتى العام 2027 و 28. شنو كيعني هذا الشيء؟ كيعني ان الدولة محتاجه العمال في مجالات محدودة، بطاقة الكوطا واضحة. الأنواع الرئيسية لل contrat المتوفرة: العمل الموسمي stagionale، يعني الفلاحة، السياحة والفلاحة الموسمية، غالبا من 6 شهور حتى 9 شهور. العمل غير موسمي non stagionale، كاين البناء، كاين النقل، كاين الصناعة والخدمات الرعاية المنزلية badanti. ثالثا كاين عقود كفاءات وشهادات carta blu، للناس اللي عندهم شواهد وتكوينات مهنية. أكبر فخ وأخطاء click day، ال click day، بزاف ديال الناس كيتصيدوا في القضية يوم النقر، يعني ال click day. تذكر ديما، عقد العمل ما كيدفعوش العامل من راسو. صاحب العمل، المشغل، ال patron اللي كاين في الطاليان هو اللي كيدفع لك الوراق، هو اللي كيعطي وراقو، هو اللي كيقدم وراقو فاش يبغي يدفع الطلب، وهو اللي كيدفع لك الطلب في بوابة الرسمية للحكومة. خطأ كبير اللي كيديروا بزاف ديال الناس، كيعطيو الفلوس لشي حد كيدعي انه كيقدم ليه الطلب بلا ما يكون مشغل. الحقيقة في إيطاليا أول دولة معنية عدم التأكيد من صحة ال nulla osta، الموافقة الأولوية قبل إرسال المبلغ أو التعامل مع السمسار. هنا غادي نقول لكم ما تعطيش شي ريال لشي سمسار، ما تعطيش شي واحد شي درهم. انا عارفه غادي يحاربوني وغادي يقول لك لا، ما حيت انا ما عمري سمعت شي واحد في شي فيديو كيقول هاد الهضره، كيقول لك ما تعطيش شي واحد شي درهم. تعطيه واحد 500 600 اورو على حساب ال dossier ديال فاش غادي يدفع الطلب، ماشي مشكل. من بعد ما نعطيه حتى درهم حتى ناخذ الفيزا ديالي، ناخذ ال passeport مطبوعة فيه الفيزا، من بعد نعطيه رزقو. اما باش دير اللي كيديروا بزاف الناس وكيخرجوا كيتشكاو وكيقول لك لا راه نصب عليا 3 المليون، نصب عليا في 4 المليون. واش انت باش عرفتي بان هو انت في المغرب، السيد في الطاليان، شوف كتلاقاو في وسائل التواصل الاجتماعي، باش عرفتي داك السيد بانه غيدفع ليك؟ باش عرفتيه؟ ما عندك حتى شي ضمانه باش تقبضي، ما عندك والو، ما عندكش. الناس كاع من عائلتهم وحلو الناس عائلتهم ونصبوا عليهم. عاد تقولي لي انت كاع ما كتعرفي ما كيعرفك، عطيها ثلاثة أربعة، كاين اللي عاطي 10 المليون مشات ليه هكاك، ما كاين لا contrat لا والو، هي نصاب نصب عليهم وصافي. لهذا ردوا البال، رد البال، ما نعطيش ندير معاه بغا ما بغاش. عطا الله الناس معقولين، كاينين الناس معقولين هنايا كيدفعوا contrat بالوراق، بكل شيء مضبوط، كل شيء مريقل، كل شيء هو هذاك. ما نعطيش انا شي ريال شي واحد هو انا في المغرب وهو انا باش غادي نعرفو؟ فين غنعرفو؟ فين غتشدي؟ كترمي فلوسك في الهواء. بغيتي تتفادى هاد النصب، القاعدة الذهبية هي لا تدفع حتى سنتيم واحد مقابل ورقة مزوره يجيبها لك. المشغل الحقيقي هو من يحتاج يد العامله. المشغل ال patron طالياني هو اللي كيقلب على يد العامله. ولا مثلا شي حد من عائلتك، شي حد ضمانه، هو اللي يشوف لك الطلياني اللي يصايب لك contrat بالوثائق. راه دابا راه ماشي غير جيبوا ليا contrat، راه ما كاينش شي حاجة سميتها جيبوا ليا contrat. راه الطلياني باش يجيب لك contrat وتكون هذيك ال contrat صحيحه 100% تقدر تاخذ بها الفيزا، راه هذاك الطلياني كيمشي كيعطي تيدل بالوثائق ديالو كلهم، بحال شحال عبر ديال الدار ديالو، عنده مزرعه، عنده شركه، الدخل السنوي ديالو، واش قادر انه يخلص، قادر هذاك الطلياني قادر يجيب، قادر يتكفل بيك باش ما توحش في الاخر في الدوله. ودابا غنوصل لواحد الحاجة اللي كنظن ما يقولها لكم حتى واحد، حتى حد ما غادي يقولها لكم هنا في اليوتيوب، كيفاش تكسب المبادرة وتلقى المشغل بنفسك. السيرة الذاتية الاوروبيه، اوروبا، ال CV. صاوب ال CV باللغة الايطالية او الاسبانية او الانجليزيه، متناسق مع المعايير الاتحاد الاوروبي. ثانيا الموقع التوظيف المباشره، وبلا ما تبقى تسنى في السمسار، استخدم موقع مثلا InfoJobs ولا Indeed ايطاليا، Indeed اسبانيا. مهم جدا للمهن الحرفية والتقنيه. مراسلات الجمعيات مهنيه، رسل الشركات الفلاحية او المؤسسات الرعاية بشكل مباشر وباسلوب احترافي، واكد على جاهزيتك للعمل ضمن نظام حصص الرسمية للعام 2027. استعداد مبكر وخطوات عملية باش تكون جاهز ومسبوق لل contrat 2027. شنو خصك دير من دابا؟ وجد ال passeport ديالك ويكون صالح لمدة لا تقل عن سنتين. تعلم اساسيات ديال اللغة البلاد ايطاليا او اسبانيا، هذه الميزة اللي كتقنع المشغل يختارك انت على غيرك. صاوب الدبلوم او الشهادة التكوينيه مهنية كالكهرباء، البناء، رعاية المسنين. الان قوانين جديدة كتعطي الاولوية للمؤهلين. وفي الاخير سافر بعقد عمل مشروع مضمون، وكيحتاج الصبر، البحث، وتفادي طرق النصب السريعة. اذا عجبكم هذا المحتوى واستفدتم منه، ما تنساوش تضغطوا على زر ال like وديروا اشتراك في القناة وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد حول عقود العمل والهجرة القانونية. خليوا لي آراءكم وأسئلة ديالكم في التعاليق، وبارطاجيو الفيديو مع أصحابكم اللي مهتمين بعقود 2027. وبالتوفيق للجميع، ونشوفكم في فيديو القادم إن شاء الله. بسلام عليكم.